الفيديو السابع: قرار اللجنة. قانونيا، اللجنة تقرر عن طلبك للجوء في القليل من الأيام بعد المقابلة، ويعلن القرار إلى الكوستورة. يمر أيضا 18 شهرا في الحالات التي اللجنة يجب عليها تقييم كامل القضية أو يأتي الكثير من الطلبات للجوء. في غالب الأحيان يمر أسابيع أو أشهر قبل أن يصل الإعلان عن القرار إلى الكوستورة. في هذا الوقت لانتظارك القرار، لك الحق للعيش في مركز استقرار. للمزيد من المعلومات شاهد الفيديو الخامس: استقبال طالبين اللجوء. إذا الإصرار كان مليئا ولا يوجد مكان، تبقى في الكارة حيث كنت تعيش، أو اذهب مؤقتا إلى المركز وانتظر حتى يخلق مكانا في الإصرار أو في الكارة. اللجنة ترسل القرار إلى الكوستورة، والكوستورة تعلمك. إذا كان لديك أطفال قاصرين معك، اللجنة تقرر لكل فرد من عائلتك، والقرار يكون لكل فرد واحد من العائلة وليس بالشمل. مثلا، إذا طلبت اللجوء لطفلين من أطفالك، الكوستورة يجب أن تعلمك بقرار الكوميسيون لكل فرد من الطفلين، وإعطائك ورقتين منفصلتين لكل طفل. اللجنة تستطيع أن تقرر على طلبك، أو تعتقد بأن طلبك غير مقبول. غير مقبول يعني أن طلبك لا يمكن الحكم عليه، وهذا لأن بلد آخر قد علم بأنك لاجئ، أو طلبت اللجوء لمرة ثانية بدون أن تعطي معلومات للبلد الذي أنت فيه، أو أي معلومات عن حياتك الشخصية. في هاتان الحالتان، اللجنة يجب على أي حال تقييم إذا طلبك من الممكن أن يكون مفحوصا. في الحال الذي قد يتم ظهور بأن بلدا آخر قد تعرفت بأنك لاجئ، اللجنة تستمع إليك لتفهم إذا كان لديك أسباب يبررون عن طلبك للجوء في إيطاليا للمرة الثانية. اللجنة تطلب منك إرسال الوثائق خلال 3 أيام، أو الملاحظات لكي تبرر عن طلبك الجديد. اللجنة تقرر من دون جوابك أيضا. إذا اللجنة قررت بأن طلبك معروف بالستاتوس دي ريفوجاتو، معروف بالحماية سوسيدياريا، معروف بالحماية هومانيتاريا، إلغاء طلب اللجوء. إلغاء طلب اللجوء يعني بأنك لا تستطيع أن تكون محمي في إيطاليا. للمزيد من المعلومات ولتفهم أكثر لماذا اللجنة تلغي الطلب، استمع للتسجيل الثامن: رفض طلب الحماية. الاعتراف بالحماية يعني بأن عليك البقاء في إيطاليا مع إقامة. للمزيد من المعلومات شاهد الفيديو التاسع: الاعتراف بالحماية الدولية. في ورقة قرار اللجنة يجب أن تكتب الأسباب للاعتراف بالحماية،
والمعلومات التي قرأتها للاعتراف بحالتك الموجودة في بلدك. إذا تستطيع أن ترفع استئناف في أي محكمة ومدة الانتهاء لتقديم الاستئناف. للمزيد من المعلومات حول الاستئناف اذهب لترى الفيديو الثامن: استئناف في المحكمة. إذا لم تفعل الاستئناف وتبقى في إيطاليا بعد انتهاء المدة المكتوبة على الورقة لقرار اللجنة، فأنت تعد غير قانوني. الشرطة تستطيع أن توقفك وتعطيك ورقة اسبرسيونة. في هذا الحال يجب عليك الخروج من إيطاليا، ولا تستطيع العودة قبل أن تمر مدة من الوقت، وهي ما تعادل 3 أو 5 سنوات. إذا لا تفهم اللغة الإيطالية، لك الحق بطلب ترجمة من اللجنة مكتوبة في اللغة التي تفهمها. إذا لم يتسع المجال، القانون يرى بأن الترجمة تكون في الإنجليزية أو في الفرنسية أو في الإسبانية. عند استلامك ورقة الطرد، الشرطة تقرر إذا كان عليك أن تنتظر في إحدى مراكز التشيي قبل أن ترافق إلى المطار، أو إذا كان عليك الاعتماد على نفسك بالذهاب من إيطاليا في مدة من الوقت ما تعادل 7 أو 30 يوما. إذا استلمت ورقة الطرد، فاطلب المساعدة من إحدى المحاميين. تستطيع أن تسأل أنت بنفسك الشرطة للمغادرة لمدة من الوقت من إيطاليا. في إيطاليا يوجد برنامج مساعدة اللاجئين الذين يريدون العودة إلى بلدهم ولكن لا يملكون المال للعودة. هذا البرنامج اسمه ريمباتريو فولونتاريو أسيستيتو، وتستطيع أن تطلب الكوستورا أو إحدى المنظمات التي تحمي حقوق اللاجئين، وهم يشرحون لك ما يجب عليك فعله. الكوستورا والمنظمات يتصلون بالمنظمات العالمية للمهاجرين OIM التي تشتري لك تذكرة الطائرة وتساعدك في الرحلة.